السلام عليكم. بصوا يا جماعه، باختصار كده بالمفيد علشان ما تقعدش كل شويه تروح تعمل شغل في العفشه وكل شويه تصرف فلوس كتير وفي نفس الوقت انت ما بتعملش الصح. احنا النهارده معانا عربيه نيسان صني ان 17. عدم صيانتك للعربيه والمراجعه عليها باستمرار هيخليك تصرف فلوس مبالغ. انت عشان تعمل عفش دلوقتي هنجيب علبه دريكسون للعربيه دي، طبعا العلبه التروس متاكله، التروس متاكله زي ما انتم شايفين. بسبب ايه؟ بسبب ان الكاوتش المزيكا ده متقطع وايه، والكاوتش والعلبه كلها دخلت فيها ايه؟ فيها تراب. علشان اعمل لها طقم اصلاح مش هتعيش معايا كتير، مش هتعيش معايا كتير. عندي برامج الدريكسيون زي ما انتم شايفين كده ضايع خالص، اغير برامج الدريكسيون داخلي وخارجي والعلبه ذات نفسها تعبانه، يبقى انا بصرف فلوسي في الهواء. فدي تتعمل فيها ايه؟ دي تترمي كده بالشكل ده، بالشكل ده. قلنا كتير جدا الجلب المقصات، الجلب المقصات تعمل معاك عدم ثبات وعومان وتهبيط. ولو نصيحه مني ما تكبس بيض المقص، ما تكبس بيض المقص زي ما كده. بصوا زي ما انتم شايفين اهو. طب ده بسبب ايه؟ بسبب ان انت ممكن تروح عند حد فيعمل نفسه ناصح ويقول لك انا هوفر لك، فيكبس لك بيض المقص ويدق لك عليه، وده غلط، وده غلط اهو. تاني حاجه عندي كاوتش الميزان زي ما انتم شايفين كده متقطع ويعمل معايا صوت ايه؟ صوت تزييق مع الطلوع والنزول في المطبات. وعندي تياش الميزان نفس القصه، وعندي تياش الميزان نفس القصه اهو، عامله معاه طقطقه وتزييق مع لفه الدركسيون يمين وشمال. اللي احنا هنعمله في العربيه دي هنعملها يعتبر نكته او عمره للعفش. هنغير فيها علبه دركسيون، هنغير كاوتشتين ميزان، هنغير تيشين ميزان، هنغير مقصين، مغير كباري اللي هو الهندسه لسه جداد خارجي، والكباري كلها جايبه شحن. هنفك الكباري ونراجع عليها واوريكم ان شاء الله بعد لما العفشه دي تتعمل هتبقى شكلها عامل ازاي. نصيحتي في الفيديو ده، انا مش هقدر اشرح لكم انا هعمل ايه. نصيحتي في الفيديو ده اللي انا بقول لك لو انت ما بتصينش كل 10000 كيلو عفشه عربيتك مش هتعيش معاك كتير. ليه انا بقول الكلام ده؟ لان الفيديو ال 10000 كيلو كل ما يكون في كاوتش مقطوعه زي كده ممكن تلحقها تغيرها، تلحق تيش ميزان اصلي. عندك جلبه مقص باظت ممكن تغيرها، عندك بيضه مقص كاوتشيتها باظت ممكن تغيرها، عندك كاوتشه المزيكا اللي اتفكت من مكانها دي لو كانت اتعملت في ساعتها كانت علبه كانت تنفع تتصلح. ولكن زي ما انتم شايفين بفضل الله احنا خلصنا العلبه خالص، خلصنا العفشه كلها اللهم بارك. كل حاجه زي ما قال الكتاب، زي ما قال الكتاب. هو ده شغلنا، هو ده اللي احنا لف كده. تعالى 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 تعالى، اللهم بارك اللهم بارك. غيرنا كاوتشتين ميزان، كاوتشة النص، غيرنا تيشين الميزان، غيرنا علبة الدركسيون، غيرنا المقصات. طبعا انا عارف ان في ناس هتقول لي انت عملت ايه يعني، انت غيرت كل حاجه، ولكن اتفرج على التقفيل ونظافه الشغل. بيقول لك العين بتاكل قبل البق. هو ده شغلنا بفضل الله، وده الفرق من قبل ومن بعد. اعملوا لنا لايك، ما تبخلوش علينا باللايك عشان احنا ما بنبخلش عليكم بمعلومه، ما بنبخلش عليكم بمعلومه. اي حاجه انتوا محتاجينها، اي حاجه انتوا محتاجينها بنقول لكم عليها، ما بنبخلش علينا باللايك.